السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. معكم محمود جمال من قناة كتب مسموعة لكل الأعمار، وقراءة في كتاب قوة التفكير الإيجابي، تأليف نورمان فينسنت بيل، نقله إلى العربية يوسف اسكندر. تمهيد: ما الذي يمكن أن يقدمه لك هذا الكتاب؟ كتب هذا الكتاب ليعرض وسائل فنية ويقدم أمثلة للتدليل على أنك لست في حاجة لأن تهزم قط، بل بوسعك أن تحصل على سلام في العقل وصحة في الجسد، وتتمتع بفيض من القوة لا ينضب معينها. وبالاختصار يمكن أن تصبح حياتك مليئة بالفرح والرضا. ولا يخامرني شك في هذه الأمور، لأني لاحظت عددا لا يحصى من الناس تعلموا طرازا من الإجراءات السهلة وطبقوها، فحصلوا على هذه الفوائد آنفة الذكر. وهذه التوكيدات التي قد تبدو مبالغا فيها مبنية على مشاهدات حقيقية من واقع الخبرات البشرية. والحقيقة إن كثيرين يمنون بالفشل من معضلات الحياة العادية، فهم يقضون أيامهم كادحين وفي بعض الأحيان باكين. يخيم عليهم شعور بالبغضاء نحو ما يسمونه العقبات الكداء التي وضعتها الحياة في سبيلهم. وقد يكون هناك فعلا ما يسمى بالعقبات الكداء في هذه الحياة، ولكن هناك أيضا الروح القوية والسبيل القويم اللذان يتحكمان في هذه العقبات، بل ويقرران مصيرها. ومن المؤسف أن يستسلم الناس للهزيمة ويفسحون المجال لمعضلات وهموم وصعاب هذه الحياة أن ترمي بثقلها عليهم، مع أنهم في غنى عن كل ذلك. وحينما أقول هذا لا أقصد أن أتجاهل مشقات ومآسي هذا الوجود أو أقلل من قيمتها، ولكني في نفس الوقت لا أسمح لها بأن تسود علينا. قد تسمح للعقبات أن تتملك على عقلك حتى تحتل المكانة العليا في حياتك، وهكذا تصبح هي العوامل السائدة في نمط تفكيرك. فإذا ما عرفت كيف تلقي بها بعيدا عن عقلك ورفضت أن تأويها داخل ذهنك، وعملت في نفس الوقت على أن تحول مجرى القوى الروحية لتملأ كيانك وتغمر أفكارك، فسترتفع فوق هذه العقبات التي تقهر غير المستعدين لها. وبالوسائل التي سألخصها لك لن تتمكن العقبات من تحطيم سعادتك ورفاهيتك، وبعدها لن تهزم إلا إذا رغبت في الهزيمة. وهذا الكتاب يعلمك كيف تصمم على عدم الهزيمة. وغرض هذا الكتاب عملي، وقصده أن يكون ذا أثر مباشر يسعى لتحسين الحياة الشخصية، وليعين القارئ في الحصول على حياة هنيئة راضية تستحق أن يحياها. وأنا أؤمن بالأساليب المجربة والأكيدة المفعولة التي إذا طبقت أنتجت الحياة المنتصرة. وهدفي من هذا الكتاب هو أن أضع هذه الأساليب بطريقة منطقية وسهلة ومفهومة حتى يتسنى للقارئ تحت شعوره بالحاجة أن ينتقي منها أسلوبا عمليا، وبمعونة الله يبني لنفسه الحياة التي يتطوق إليها. فإذا قرأت هذا الكتاب متفكرا ومستوعبا تعاليمه بعناية، وإذا طبقت الأساليب والوصفات التي جاءت به بإخلاص وبمواظبة، فإنك ستختبر تحسنا مذهلا في نفسك، وتستطيع أن تكيف الظروف التي تعيش فيها أو تبدلها، وستصبح لك السيادة عليها بدل أن تكون خاضعا لها، وستصبح شخصا أكثر شهرة وتقديرا وحبا من الناس.
وإذا ما كانت لك السيادة على هذه الأساليب فسيغمرك شعور جديد من السعادة والرفاهية، وقد تنال درجة من الصحة لم تعهدها من قبل، وتذوق مسرة في العيش ليس لك بها سابق خبرة، وستصبح شخصا عظيم النفع. والآن تتساءل كيف أتأكد من أن ممارسة هذه الأساليب ستأتي بمثل هذه النتائج؟ والإجابة على هذا التساؤل تنصح مما لاحظناه في كنيستنا بمدينة نيويورك، حيث قمنا بتعليم نظم للحياة الناجحة الخلاقة مبنية على أساليب فنية روحية، ولاحظنا نتائجها في حياة المئات من الناس. ولست هنا أسوق سلسلة من الأوهام أو التوكيدات المبالغ فيها، لأن هذه الأساليب قد استخدمت بكفاية تامة ولفترات من الوقت طويلة، حتى إنها أصبحت الآن حقيقة ثابتة لا لبس فيها ولا إبهام. إن هذه الأساليب التي لخصتها لك كاملة إذا ما كنت تبغي الحياة الناجحة السعيدة. وفي كتاباتي التي تضم عديدا من الكتب، وفي العمود الأسبوعي الذي أقوم بتحريره في أكثر من 100 صحيفة يومية، وفي إذاعاتي لأكثر من 17 عاما، وفي مجلتنا، وفي محاضرتي في عدد وفير من المدن، قد علمت نفس هذه الأساليب العلمية والسهلة للحصول على النجاح والصحة والسعادة. وسمع مئات من الناس هذه الأساليب وطبقوها، وكانت النتائج في كل الحالات هي لا تتغير: حياة جديدة وقوة جديدة وكفاية أزيد وسعادة أعظم. ولقد طلب إلي الكثيرون أن أضع هذه الأساليب في كتاب حتى تسهل دراستها وتطبيقها، ونزولا على رغبتهم ها أنا ذا أنشر هذا الكتاب تحت عنوان قوة التفكير الإيجابي. ولا حاجة بي لأن أذكر أن هذه الأسس القوية التي يحويها هذا الكتاب ليست من اختراعي، ولكنها موحاة من ذلك المنعم الأعظم. إن هذا الكتاب نظام علمي وسهل للحصول على الحياة الناجحة السعيدة. الفصل الأول: ثق بنفسك. ثق بنفسك ليكن لك إيمان بقدراتك، فإنه إذا لم يكن لك ثقة متواضعة معتدلة في قدراتك فلن تستطيع أن تنجح أو تسعد، ولكنك بالثقة الرصينة في نفسك تستطيع أن تنجح، فإن الشعور بالنقص والقصور يحول دون بلوغ آمالك، ولكن الثقة بالنفس تقودك إلى تحقيق أهدافك. ولأهمية هذا الاتجاه الذهني فإن هذا الكتاب سيعينك على أن تثق بنفسك وتطلق قدراتك الباطنية. وإنه ليزعجنا أن نعرف عددا من الناس يسير حالهم الشجن استعثروا في الطريق بسبب الداء الذي نسميه عادة بمركب النقص، ولكنك لست في حاجة لأن تعاني من هذه العلة، فإذا ما اتخذت الخطوات السديدة إزائها فإنك ستتغلب عليها، وتستطيع أن تنمي في نفسك الإيمان الخلاق الذي يجد له ما يبرره. كنت أتحدث مرة إلى جمع من رجال الأعمال، وبينما كنت لا أزال على المنصة أحيي الناس، إذ برجل يقترب مني ويقول بلهجة شديدة: هل يمكنني أن أتحدث إليك في أمر يهمني؟ فطلبت إليه أن ينتظر حتى ينصرف الآخرون، ثم توجهنا إلى ركن خلف المنصة، فأخذ يقول: علي أن أباشر أهم عملية تجارية في حياتي في هذه المدينة، وهي تعني لي كل شيء، فإذا فشلت فقد انتهيت. فاقترحت عليه أن يسترخي قليلا،
إذ لا يوجد ما يسمى نجاحا أو فشلا بهذه الصفة القاطعة، فإذا نجح كان شيئا عظيما حقا، أما إذا فشل فلا بأس، فلا زال الغد أمامه. فاسترد يقول بصوت خائر: إنني أشعر بارتياب فظيع في نفسي، إذ لا توجد لدي الثقة، وأشك كثيرا إن كنت أستطيع أن أنفذ المشروع. إنني بائس وحزين. ثم أخذ ينتحب قليلا قائلا: أشعر إنني على وشك الغرق، فأنا ذا أبلغ من العمر 40 عاما، وطيلة هذه السنوات وأنا معذب بمشاعر النقص وبالحاجة إلى الثقة وبالشك في نفسي. ولقد أصغيت إلى خطابك هذه الليلة عن قوة التفكير الإيجابي، وأريد أن أستوضحك كيف يمكنني أن أحصل على الثقة بالنفس. فأجبته: هناك خطوتان لا بد منهما. أولا، يجب أن تكتشف سبب هذه الأحاسيس بعدم قدرتك، وهذا يستلزم تحليلا ويحتاج لبعض الوقت. فعلينا أن نواجه أدواء حياتنا العاطفية كما يحاول الطبيب أن يثبر غور الأدواء الجسمية. ولا يمكن بالطبع إجراء هذا التحليل الآن في فترة مقابلتنا القصيرة هذه الليلة، وقد يستلزم الأمر علاجا حتى نصل إلى حل ثابت. ولكي نجد حلا سريعا لهذه المعضلة، فسأعطيك وصفة نافعة إذا عزمت على استخدامها. ففي أثناء سيرك في الشارع الليلة، اقترح عليك أن تردد كلمات معينة سألقيها الآن عليك. قلها مرات عديدة بعد أن تدخل إلى فراشك، وحين تصحو في الغد رددها 3 مرات قبل أن تغادر الفراش. وفي طريقك إلى موعدك الهام رددها 3 مرات أخرى. وافعل كل هذا بشعور من الإيمان، فستحصل على قوة وقدرة كافيين لمجابهة هذه المعضلة. وبعد إذن يمكننا أن ندخل في تحليل معضلتك الأساسية. ولكن مهما تكن نتيجة الدراسة التي نستخلصها، فإن وصفتي لك ستكون العامل الأكبر في الشفاء النهائي. أما الخطوة الثانية فكانت إن قدمت له الوصفة نفسها. استطيع كل شيء. فقد كتبت كلمات على بطاقة وجعلتها يقرأه بصوت عال 3 مرات، واختتمت حديثي معه قائلا: والآن اتبع هذه الوصفة، وأنا متأكد أن كل شيء سيكون على ما يرام. فنهض ووقف صامتا لحظة، ثم أجاب بشعور فياض: حسنا يا دكتور، حسنا. وراقبته وهو يخرج ويغوص في أعماق الليل، وشعرت وهو يغيب عن ناظري بأن الإيمان بدأ فعلا يعمل في عقله. وبعد أيام قليلة رجع إلي يقول: إن هذه الوصفة البسيطة قد عملت معي العجائب. إنه شيء لا يكاد يصدق. إن كلمات قليلة من الكتاب تستطيع أن تعمل للمرء كل هذا. وبعد إذن أجريت دراسة لهذا الرجل عن أسباب شعوره بالنقص، وقد أزيلت جميعها عن طريق الاستشارة العلمية وبتطبيق الإيمان القويم. ولقد تعلم كيف يكون له إيمان، وقدمت له تعليمات محددة ليتبعها، وسنقدم هذه التعليمات في آخر هذا الفصل. وشيئا فشيئا حصل الرجل على ثقة قوية وثابتة ومعقولة، وهو لا يفتأ يظهر دهشته. استحولت الظروف لصالحه ولم تعد تعاكسه، وشخصيته اليوم أخذت شكلا إيجابيا لا سلبيا.
حتى إن النجاح لا ينفر منه بل يجذبه إليه. إنه الآن يتمتع بثقة أصيلة في قدراته، وتوجد أسباب متنوعة للشعور بالنقص، وكثير منها ينشأ منذ الطفولة. ولقد استشارني مدير شركة كبيرة بخصوص شاب يعمل في خدمة الشركة ويريد هو أن يرقيه، ولكنه عقب قائلا: ولكن يؤسفني إنه لا يمكن الاعتماد عليه فالاحتفاظ بسر هام، ولولا ذلك لجعلته مساعدي الإداري. إنه يملك كل المؤهلات الضرورية لهذا المركز، ولكنه يتحدث كثيرا وبدون أن يقصد، فإنه يفشي أمورا خاصة ولا طابع الأهمية. وبعد التحليل اكتشفت أن الشاب تحدث كثيرا بسبب شعوره بالنقص، ولكي يعوض هذا الشعور استسلم لاستعراض معلوماته. وكان الشاب يختلط بفئة من الرجال على درجة من الغنى، وجميعهم التحقوا بكليات وكانوا أعضاء نواد محترمة، ولكنه هو نشأ في بيئة فقيرة ولم يلتحق بكلية ولم يكن عضوا بناد ما، وهكذا شعر إنه أقل من رفقائه علما ومركزا اجتماعيا. فلكي يعوض هذا النقص أمده العقل الباطن بوسيلة يرفع بها نفسه، ولما كان عمله يقتضي أن يكون في الداخل. لذلك كثيرا ما صاحب رؤساؤه في الاجتماعات، حيث كان يقابل مشاهير الرجال ويستمع إلى أحاديثهم الخاصة والهامة عن الأمور السرية الخاصة بالشركة، وهكذا عمد إلى تقديم النظر اليسير من المعلومات الخاصة بشركته ليربح تقدير رفقائه حتى يحترموه وينظروا إليه بعين الاعتبار. وكانت هذه وسيلته ليرفع من قدر نفسه ويشبع رغبته في الإشادة بشخصه. ولما كان المدير رجلا حكيما وخبيرا بطبائع الناس، فقد نبه الشاب إلى ما ينتظره من الفرص في العمل وإلى ما يمكن أن ترفعه إليه قدراته، ولم يفتأ أن يذكره إن شعوره بالنقص هو السبب في عدم الثقة به في الأمور السرية. فهذه المعرفة بالذات بالإضافة إلى الممارسة الأمينة للأسلوب السليم للإيمان والصلاة جعله خير معاون للشركة. إن قدراته الحقيقية قد انطلقت. وربما أستطيع أن أوضح حالة كثيرين من الصغار الذين ينغصهم مركب النقص من خلال تجربة الشخصية. فلما كنت ولدا صغيرا كنت في غاية النحافة، كنت أملك قوة كثيرة ومشتركا في فريق السباق، وكنت أشعر بالصحة تدب في بدني، ولكني كنت نحيفا. وقد شغلني هذا الأمر كثيرا لأني كنت أطوق أن أكون سمينا. كانوا يدعونني بالهزيل وكنت أطمع في أن يدعوني السمين. كنت أبغي أن أكون صعب المراس وقاسيا وسمينا، وقد عملت كل ما في وسعي لأصبح سمينا. فشربت عددا كبيرا من أكواب اللبن، وأكلت آلاف القوالب من الشوكولاتة، وعددا لا يحصى من الكحك والفطائر، ولكن هذه جميعا لم يكن لها أثر يذكر علي وبقيت نحيفا. ولذا قضيت ليالي طويلة لا يغمض لي جفن مفكرا ومتأملا لهذه الحالة. وقد عكفت على أن أزيد وزني حتى بلغت 30 من عمري، وفجأة وجدت نفسي سمينا. فقد انبعجت الموازين تحت ثقلي، وهكذا انقلب الحال وانتابني شعور من النقص لأني أصبحت سمينا أكثر من اللازم. وأخيرا قررت أن أنقص وزني 40 رطلا، وقد عانيت نفس الآلام التي جزتها من قبل ليصبح حجمي معقولا.
أما الأمر الثاني، وهنا أريد أن أختم هذا التحليل الشخصي الذي أقدمه، لأني أعتقد أنه يعين الكثيرين إذ يريهم كيف يعمل هذا الداء. فهو إنني ابن قسيس، وكانوا على الدوام يذكرونني بهذه الحقيقة. فكل شخص آخر يستطيع أن يأتي من الأعمال ما يشاء، ولكن أنا إذا عملت أي شيء بادروني على الفور: تذكر إنك ابن قسيس. ولذلك لم أحب أن أكون ابن قسيس، لأن المفروض إن أولاد القساوس أن يكونوا ظرفاء وهادئي الطباع، وكنت أود أن أكون شخصا صعب المراس، ولذلك قطعت عهدا ألا أصبح أنا نفسي قسيسا. ثم إني من عائلة كل فرد فيها تقريبا يؤدي عملا عاما أو يخطب على المنبر بين الجماهير، وكان هذا آخر شيء أود أن أقوم به. وحين كانوا يطلبون مني أن أقف في جماعة لألقي خطابا كنت أخاف وأرتعب. كان هذا منذ سنوات خلت، ولكن وخزه لا زال يساورني من وقت إلى آخر كلما أخذت طريقي إلى المنبر، ولكني استخدمت كل السبل المعروفة لأنمي الثقة في نفسي وفي القدرات التي وهبني إياها الإله الصالح. ولقد وجدت الحل لهذه المسألة في التطبيق الفني البسيط للإيمان كما علمه الكتاب. إن هذه الأسس علمية وسليمة، وتستطيع أن تبرئ أي شخص من آلام الشعور بالنقص، واستعمالها يقوي من يحس بالشعور بالنقص على أن يكتشف القدرات التي كانت تحجبها مشاعر النقص والقصور ويطلق سراحها. إن أعظم سر للتخلص من الشعور بالنقص، الذي هو تعبير آخر عن الشك العميق في الذات، هو أن تملأ عقلك بالإيمان لدرجة الفيضان، لينم إيمانك قويا بالله، وهذا بدوره يولد في نفسك الإيمان الحقيقي الأصيل. وطريقة الحصول على الإيمان الفعال هي الصلاة، والكثير من الصلاة. سألت امرأة من الملونين كانت تعمل طاهية في بيت إحدى أصدقائي عن كيف تمكنت من التغلب على كل صعابها، فأجابت بأن الصعاب العادية يمكن مجابهتها بالصلوات العادية، أما حينما تصادفك بلوى فعليك بالصلوات العميقة. كان المرحوم هارلو بي إندروز من أكبر رجال الأعمال وإحدى الخبراء الروحانيين الحاذقين الذين عرفتهم. قال مرة: إن العلة في معظم الصلوات إنها ليست كبيرة بما يكفي. ثم أردف قائلا: ولكي تستطيعوا أن تنالوا شيئا بالإيمان تعلم كيف تصلي صلوات كبيرة. إن الله سيسعدك على قدر حجم صلواتك، ولقد كان في ذلك محقا بلا ريب. ونقل لي رولاند هيز المغني عن جده الذي لم ينل حظا من التعليم مساويا لحفيده، ولكن حكمته الفطرية كانت سليمة، فقال: إن العلة في كثير من الصلوات هي إنه لا يوجد بها ارتفاع. القي بصلواتك إلى عمق شكوكك ومخاوفك ونقائصك. صلي بعمق صلوات كبيرة، وستكون النتيجة إنك تحصل على إيمان حي وقوي. استشر ناصحا روحيا حاذقا ودعه يعلمك كيف تحصل على الإيمان، فإن القدرة على أن تمتلك وتستخدم الإيمان ومعرفة كيفية إطلاق القدرات التي تنتج عنه إنما هي مهارة، وككل المهارات تحتاج إلى دراسة وممارسة لتصل إلى درجة الكمال. وفي نهاية هذا الفصل توجد 10 اقتراحات للتغلب على عينات من النقص، وفي نفس الوقت تعينك على تنمية الإيمان. مارس هذه القوانين باجتهاد فتساعدك على تنمية الثقة بنفسك
وذلك بتبديد شعور النقص مهما يكن دفينا وعميق الجذور. وعند هذه النقطة أود أن أنوه إنه لكي تبني شعورا بالثقة في نفسك مارس إيحاء تصورات الثقة إلى عقلك، فإنه إذا كانت أفكار الخطر والقصور مستحوذة على عقلك فإن ذلك يرجع بالطبع إلى مثل هذه الأفكار قد تسلطت على تفكيرك لمدة طويلة من الزمن، ولذلك فإن عينة أخرى من الأفكار أكثر إيجابية يجب أن تجد طريقها إلى عقلك، وهذه تأتي عن طريق توكيد إيحاءات أفكار مليئة بالثقة. وفي صبيحة أحد أيام الشتاء الباردة جاءني رجل ليأخذني إلى مدينة أخرى تبعد حوالي 35 ميلا لألقي محاضرة سبق الاتفاق عليها. فركبنا السيارة وأخذ يقودها بسرعة فائقة على طريق زلق، ولم أجد ضرورة لهذه السرعة الزائدة، فذكرته إن لدينا فسحة من الوقت، واقترحت عليه أن نسير على مهل، فأجابني: لا تنزعج لسرعة قيادتي. فلقد كنت أشعر قبلا بكل أنواع عدم الاستقرار، ولكني تغلبت عليها الآن. كنت أخشى كل شيء، كنت أخاف رحلة بالسيارة أو بالطائرة، وإذا تغيب أحد أفراد عائلتي كنت أظل مشغولا إلى أن يعود. كنت دائما أحمل شعورا إن شيئا رديئا لابد سيحدث مما جعل حياتي تعيسة، وكنت متشبعا بالشعور بالنقص وبعدم الثقة. وظهر أثر هذه الحالة العقلية في عملي، فلم أكن ناجحا، ولكني عثرت على فكرة مدهشة طردت من عقلي جميع مشاعر الخطر، وأنا الآن أحيا بأحاسيس الثقة، ليس في نفسي فقط بل في الحياة عامة. وكانت هذه هي الفكرة المدهشة. ثم أشار إلى مشبكين مثبتين على الزجاج الأمامي للسيارة، ومد يده إلى المكان الذي يضع فيه السائق عادة قفازه، وأخرج حزمة من البطاقات الصغيرة واختار منها واحدة وثبتها في المشبكين، وإذ بها تقول: لو كان لكم إيمان لا يكون شيء غير ممكن لديكم. ثم نزع هذه البطاقة من مكانها وفنط باقي البطاقات بخبرة فائقة بيد واحدة، وكان يسوق بالأخرى، ووضع منها بطاقة أخرى في المشبكين. ثم استدرت يقول: إنني تاجر متجول وأسوق عربتي طيلة اليوم لزيارة عملائي، ولقد لاحظت أنه بينما يسوق الإنسان تخطر بباله أفكار من كل نوع، فإذا كانت الأفكار التي تستحوذ عليه سلبية فسيفكر سلبيا طيلة اليوم، وهذا بالطبع سيسيء إليه. هذا ما كنت أفعله قبلا، فلقد كنت أقود السيارة طيلة اليوم وأفكار الخوف والهزيمة تلاحقني، وكان هذا سببا في أن مبيعاتي كانت في الحضيض. ولكني منذ أن استعملت هذه البطاقات في أثناء قيادتي للسيارة وحاولت حفظ كلماتها في ذاكرتي، تعلمت كيف أغير طريقة تفكيري. فأفكار الخطر التي كانت تلازمني تلاشت الآن، وبدلا أن أفكر أفكار الخوف والهزيمة وعدم النفع أفكر أفكار الإيمان والشجاعة. إنها فعلا عجيبة تلك الطريقة التي غيرت حياتي بهذا الشكل، ولقد ساعدتني أيضا في عملي، لأنه كيف يتوقع المرء أن يبيع سلعة إن كان هو في طريقه إلى محل العميل يفكر إنه لن يتمكن من البيع؟ وهذه الطريقة التي استعملها صديقي في غاية الحكمة، فإنه إذ ملأ عقله بحضور الله وعونه ومساعدته استطاع فعلا أن يغير نمط تفكيره، وبذلك وضع حدا للشعور بالخطر الذي استبد به زمنا طويلا، وهكذا أطلق سراح قدراته الفعلية.
إننا نبني المشاعر بالخطر أو بالأمن بالكيفية التي نصيغ بها تفكيرنا. فإذا كانت أفكارنا دائمة منحصرة في توقع أحداث سيئة قد تحيق بنا، فستكون النتيجة حتما هي الشعور بالخطر. والأدهى من ذلك إننا ننزع لخلق هذه الحالة التي نخشاها نتيجة هذا التفكير الخاطئ. فهذا التاجر قد حصل على نتائج إيجابية عن طريق استعمال هذه البطاقات التي وضعها أمامه في السيارة، والتي زرعت فيه أفكارا حية من الشجاعة والثقة. فقدرته التي كانت تحجبها سيكولوجية انهزامية غريبة قد فاضت الآن في شخصية تنبهت فيها الاتجاهات الخلاقة. والحاجة إلى الثقة بالنفس أعظم المعضلات التي تواجه الناس اليوم. وقد أجري استفتاء في إحدى الجامعات بين 600 طالب يدرسون علم النفس عن أهم مشكلة تعترضهم، فكتب 75% منهم إنها الحاجة إلى الثقة. ويمكننا أن نقرر مطمئنين إن هذه النسبة تفصح عن حقيقة الحال بين مجموع السكان عامة. ففي كل مكان نرى أناسا يشعرون بالخوف في دواخلهم، فينكمشون من الحياة ويعانون شعورا عميقا من الخطر وعدم الاستقرار، ويشكون في قدراتهم. إنهم في أعماق نفوسهم لا يثقون في قدراتهم على مجابهة المسؤوليات ولا أن يمسكوا بالفرص المواتية، ويساورهم دائما شعور رديء غامض إن شيئا ما سيكون في النهاية على غير ما يرغبون. إنهم لا يثقون إنهم يملكون الشيء الذي يريدون أن يكونوه، ولذلك فهم يحاولون أن يكتفوا بشيء أقل كثيرا مما هم أهل له. فالآلاف فوق الآلاف من الناس يقطعون الحياة زاحفين على أيديهم وركبهم مهزومين وجلين دون أن يكون هناك ما يستحق كل هذا التعب. إن صدمات الحياة وتراكم الصعاب وكثرة المعضلات كثيرا ما تعمل على أيديهم وركبهم مهزومين دون أن يكون هناك ما يستحق. تصبح قدرتك مخشاة، ويخضع المرء لوهن لا تبرره الحقائق. فمن الضروري أن تعيد تقييم شخصيتك وما لك من إمكانيات. فإذا قمت بهذه العملية بطريقة متزنة فإنك لابد ستقتنع أنك لست مهزوما للدرجة التي كنت تظنها. فمثلا جاءني رجل يبلغ من العمر 52 عاما ليستشيرني، وكان في حالة قنوط عظيم وأظهر يأسا متناهيا، وابتدأ يقول لقد انتهى كل شيء، وأخبرني إن كل ما بناه طيلة حياته قد ذهب أدراج الرياح. فأجبته كل شيء، فرد قائلا كل شيء، ثم أردف لقد انتهيت، لم يبقى لي شيء، لقد ضاع كل شيء، لا يوجد لي الآن أمل، فلقد تقدمت بي السن ولا أستطيع أن أبدأ من جديد، لقد فقدت كل الإيمان. وكان من الطبيعي أن أرثى لحاله، ولقد كان من الواضح أن علته الأساسية هي أن ظلال اليأس القاتمة قد وجدت طريقها إلى عقله، فغيرت نظرته إلى الحياة وشوهتها. وإزاء هذا التفكير الملتوي توارت قدرته الحقيقية، تاركة إياه بلا حول ولا طول. فقلت له دعنا نأخذ قصاصة من الورق ونسجل عليها ما بقى من الأشياء القيمة. فتنهد قائلا لا فائدة، لم يبقى لي شيء البتة، وأظنني قد أخبرتك بذلك. فأجبته لنجرب على كل حال. ثم سألته هل زالت زوجتك معك؟ فأجابني على الفور نعم بالطبع، وهي زوجة مدهشة، لقد تزوجنا منذ 30 عاما، وهي لن تتركني مهما كان الأمر ومهما ساءت الأحوال. فقلت له حسنا، دعنا نسجل هذا، زوجتك لا زالت معك، وهي لن تتركك تحت أي ظرف ومهما حدث. ثم ماذا عن أطفالك؟ هل لك أطفال؟
فأجابني: أي نعم، إن لدي 3 منهم وهم في الواقع مدهوشون، ولقد تأثرت كثيرا بالطريقة التي جاءوا بها إلي قائلين: بابا، نحن نحبك وسنقف بجانبك. فقلت له: حسنا، إذن فهذا هو الأمر الثاني، 3 أولاد يحبونك وسيقفون بجانبك. هل لك أصدقاء؟ فأجابني: نعم، إن لدي أصدقاء لطفاء، وأنني أسجل هنا إنهم كانوا في غاية الظرف، سعوا إلي وعرضوا علي مساعدتهم، ولكن ماذا سيستطيعون أن يفعلوا؟ ليس في مقدورهم شيء. فقلت: هذا هو الأمر الثالث، لك أصدقاء يودون أن يساعدوك، ولا زالوا يضعونك من نفوسهم موضع الإجلال. ثم ماذا الآن عن أمانتك؟ هل ارتكبت خطأ؟ فأجابني: إن أمانتي سليمة، فلقد حرصت دائما أن أعمل ما هو مرضي، ولذلك فضميري مستريح. فقلت له: حسنا، سنسجل هذا الأمر الرابع، الأمانة. ثم ماذا عن صحتك؟ فأجابني: صحتي طيبة، فلم يعترني المرض سوى أيام قلائل، وأظن إن صحتي العامة على ما يرام. فقلت: دعنا نسجل. إذن نسجل الأمر الخامس، الصحة طيبة. ثم سألته: ماذا الآن عن بلادنا؟ هل زلت تعتقد إنها بلاد العمل وإنها بلاد الفرص؟ فأجاب: نعم، إنه البلد الوحيد في العالم الذي أود أن أعيش فيه. فقلت له: هذا هو الأمر السادس، إنك تعيش في أرض الفرص الطيبة، وأنك سعيد أن تعيش فيها. ثم سألته: ماذا عن إيمانك الديني؟ هل تؤمن بالله وإن الله قادر على أن يعينك؟ فأجاب: نعم، إنني أعتقد إنه ما كان يمكنني أن أتغلب على كل ما صادفته لو لم أتلقى العون من الله. فقلت له: والآن دعنا نسجل هذه الأمور آنفة الذكر. 1. زوجة مدهشة تزوجتها منذ 30 عاما. 2. 3 أولاد مخلصون يقفون بجانبك. 3. أصدقاء يودون مساعدتك ويحترمونك. 4. الأمانة لم ترتكب شيئا معيبا. 5. صحة طيبة. 6. تعيش في بلاد فيها فرص طيبة وأنت سعيد بمعيشتك فيها. 7. لك إيمان بالله. ثم دفعت له هذه القائمة على الطرف الآخر من الطاولة، وقلت له: تطلع إلى هذه. أظن أنك لا زلت تملك الكثير. ظننت أنك أخبرتني إن كل شيء قد اندثر. فأمال وجهه خجلا ثم قال: أظن أنني لم أفكر في هذه الأشياء، لم أرى الأمر بهذه الصورة، وربما لم تكن الأمور رديئة إلى هذا الحد. ثم قال متأملا: ربما أستطيع أن أبدأ من جديد لو قدر لي أن أحصل على بعض الثقة أو أستشعر بعض القدرة التي في داخلي. والواقع أنه حصل على ما يبغي وبدأ فعلا من جديد، وقد استطاع ذلك فقط عندما غير نظرته واتجاهه الذهني، فلقد أزال الإيمان شكوكه. وأكثر من ذلك، تدفقت القدرات الكامنة فيه وتغلبت على كل ما ذكره من صعاب. وهذه الحادثة توضح حقيقة هامة عبر عنها في بيان هام الدكتور كارل مينجر، دكتور الأمراض العقلية الشهير، حيث قال: الاتجاهات أهم من الوقائع. وهذه العبارة تستحق أن ترددها حتى ترسخ في أعماق النفس، فإن أي واقعة تعترضنا مهما كانت صعبة وميؤوس منها فإنها ليست بالأهمية التي توازي سلوكنا واتجاهنا إزائها. إن طريقة تفكيرك اتجاه أي واقعة قد تدمرك حتى قبل أن تتخذ أي إجراء قبالها، فقد تسمح لواقعة أن تقهرك ذهنيا قبل أن تبدأ معالجتها عمليا.
ومن ناحية أخرى فالفكر الواثق المتفائل قد يحول هذه الواقعة ويتغلب عليها تماما. أعرف رجلا هو خير معاول للهيئة التي يعمل بها، ولا يرجع هذا إلى مقدرة فائقة، ولكن لأنه على الدوام يقيم الحجة على نمط الفكر المنتصر. فقد ينظر رفقائه إلى مشروع بشيء من التشاؤم، ولذا فهو يستخدم معهم ما يدعوه بطريقة التنظيف المفرغة، معنى أنه يبدأ سلسلة من الأسئلة تمتص الأتربة من عقول رفقائه، وهكذا يبعد اتجاهاتهم السلبية، وبعدئذ يقدم بكل هدوء اقتراحات إيجابية بخصوص المشروع حتى تتبلور اتجاهات جديدة إزائه، وبذلك يتكون لديهم معنى جديد للحقائق المتعلقة به. وكثيرا ما يندهشون وهم يرون الأمور تظهر في صورة جديدة بعد أن يتحدث زميلهم هذا، والفرق هنا هو مجابهتها بالثقة التي كثيرا ما تظهر طابعها في جميع حقائق الحياة الواقعية. إن فريسة مركب النقص يتطلع إلى الحقائق من خلال منظار معتم، فإذا ما شعرت أنك هزمت وفقدت الثقة في قدرتك على أن تكسب، فاجلس عاجلا وخذ قصاصة من الورق واكتب قائمة بالعوامل التي تساندك لا التي تضادك. فإذا كنت أنت وأنا أو أي شخص آخر نفكر دائما في القوى التي تعمل ضدنا، فإننا في هذه الحالة نخلق منها قوة أبعد مدى مما يمكن تبريره، وهي بدورها تنتحل لنفسها قوة جبارة هي في الواقع لا تملكها. ولكنك على النقيض من ذلك إن كنت تنظر ذهنيا إلى ما تملك من قوة وتؤكدها وتزيدها توكيدا وتحصر فكرك فيها متمسكا بها إلى أبعد حد، فإنك ستتغلب على أي صعوبة مهما تكن. إن قدراتك الداخلية إذن ستثبت وجودها، وبمعونة الله تنقلك من الهزيمة إلى النصرة. إن الشعور بأن الله موجود معك ويساعدك هو العلاج الأكيد لداء الحاجة إلى الثقة، وهذه أبسط التعليم الدينية. إن الله القدير هو رفيقك الذي يقف بجانبك ويعينك إلى آخر الشوط، ولا توجد فكرة تعمل على تقوية الثقة بالنفس مثل هذا الإيمان البسيط حينما يمارسه الإنسان. ولكي تمارسه عليك أن تؤكد لنفسك: الله معي، الله في عوني، الله مرشدي. اصرف بعض دقائق كل يوم متصورا حضوره بجانبك، ثم مارس بعد ذلك الإيمان بهذا الحضور. اسعى إلى عملك وهذا الفكر يلازمك كحقيقة ثابتة. أكد هذا الأمر لنفسك وتصوره وأمن به، وبذلك يتحقق لك عمليا، وستندهش لانطلاق القدرة الكامنة في نفسك نتيجة هذا الإجراء. إن الشعور بالثقة يتوقف على نوع الأفكار التي تحتل عقلك في أغلب الأحيان، فإذا فكرت في الهزيمة فأنت عرضة لأن تهزم فعلا، ولكن إذا استحوذت أفكار الثقة على عقلك وكانت هي المتحكمة في عاداتك، فإنك في هذه الحالة تنمي في نفسك طاقة جبارة بحيث تتغلب على كل ما يصادفك من صعاب. فالشعور بالثقة يولد في النفس قوة متزايدة. قال بيرل كينج مرة: كن شجاعا فستجد قوة جبارة ستشرع لمعاونتك. والاختبار يؤيد هذه الحقيقة، فإنك ستشعر هذه القوة معاونة لك حينما يكيف الإيمان القوة اتجاهاتك ومواقفك. وصرح إميرسون بحقيقة هائلة إذ قال: النصرة لمن يؤمن بأنه قادر على ذلك. ثم أضاف: افعل الشيء الذي تخشاه فستجد في ذلك نهاية الخوف والخشية. فليكن لك في نفسك ثقة وإيمان،
وستجد أن المخاوف والأخطار ليس لها عليك أي سلطان. حينما دبر ستونيل جاكسون حملة جبارة في إحدى المعارك، جاءه أحد قواده واعترض خائفا يقول: أخشى من هذا أو أخشى من ذاك. فوضع جاكسون يده على كتف مرؤوسه الهلع وقال: يا جنرال، لا تستوحي المشورة من مخاوفك، فالسر يكمن في أن تملأ عقلك بأفكار من الإيمان والثقة والاطمئنان، وهذا بدورها ستطرد أفكار الشك وعدم الثقة. لقد اقترحت مرة على أحدهم، وكانت أفكار المخاوف والمخاطر تفض مضجعه أمدا طويلا، وهذه الأفكار الحية غيرته من رجل ذليل لا حول له ولا طول إلى رجل ذي قوة جبارة. وفي خلال أسابيع قليلة كان التغير الذي طرأ عليه واضحا وجليا، فمن شخص يكاد يكون مهزوما على طول الخط أصبح شخصا آخر مليئا بالثقة والإلهام. فهو الآن يشع شجاعة وجاذبية، ولقد استرد ثقته في نفسه وفي قدراته باتباع إجراء سهل في تكييف أفكاره. ولنوجز ما أسلفنا. ما الذي تستطيع أن تفعله الآن لتبني ثقتك في نفسك؟ وها أنا ذا أضع أمامك 10 قوانين سهلة وعملية تعينك على التغلب على أفكار النقص والقصور، وتعلمك كيف تمارس الإيمان الجسور. ولقد جرب الآلاف من الناس هذه القوانين وحصلوا على نتائج باهرة. استخدم أنت أيضا هذا البرنامج فستحصل على الثقة في قدراتك. أنت أيضا ستشعر شعورا جديدا بالقوة، وهي كالتالي: تلك 10 قوانين. أولا، كون صورة ذهنية عن نفسك كرجل ناجح واطبعها على عقلك بكيفية لا تمحى أو تندثر، وارفع هذه الصورة أمامك بإصرار، ولا تضعها تذبل أو تضعف، وحينئذ سيعمل عقلك جاهدا لينمي هذه الصورة. لا تظن قط إنك رجل خائر، ولا تشك في حقيقة الصورة الذهنية الأولى، لأن هذا خطير عليك، إذ إن العقل يسعى دائما ليحقق ما نتصوره. وهكذا صور لنفسك النجاح على الدوام بغض النظر عما تكون عليه الأحوال من سوء. ثانيا، حينما يتبادر عقلك أي فكر سلبي بخصوص قدراتك الشخصية، اعمد حالا لإيجاد فكر إيجابي ليلغي مفعوله. ثالثا، لا تضع العوائق أمام خيالك، وقلل من قيمة ومقدار ما يسمى بالعقبة. ولكي تتخلص من الصعاب عليك أن تدرسها وتجابهها بكفاءة تامة، وعليك أن تعرف هذه الصعاب على حقيقتها، فليس من اللائق أن نضخمها بأفكار الخوف. رابعا، لا تتأثر بالآخرين وتحاول تقليدهم، لأنه لا يستطيع أحد أن يكون مثل ذاتك من حيث الكفاءة إلا أنت نفسك. وتذكر أن معظم الناس، وبالرغم من مظهر وسلوك الثقة الذي يظهرون به، يعانون عادة من الخوف من أنفسهم ومن الشك فيها كما تعاني أنت. خامسا، اتصل بناصح حاذق ليساعدك على تفهم السبب الذي يدفعك لعمل ما تقوم به، وادرس الأسباب الأصيلة لشعور النقص والشك والتي تبدأ عادة منذ الطفولة. إن معرفة النفس تقودك إلى العلاج. سادسا، مارس التوكيد الآتي وكرره بصوت عالي، فإن هذه العبارة السحرية هي أقوى علاج لأفكار النقص. سابعا،
اعمل تقديرا حقيقيا لقدرتك ثم ارفعه 10%، ولا تكن مغترا، بل نمي في نفسك احتراما صحيحا للذات، ثم أمن بالقدرات التي يطلقها الله في داخلك. ثامنا، سلم نفسك بين يدي الله. تاسعا، ذكر نفسك إن الله معك، وإذن فلا شيء يمكن أن يهزمك. ائمن إنك الآن تحصل على القوة من الله. وهنا ننتهي من قراءة الفصل الأول من كتاب قوة التفكير الإيجابي.